اخويا شنو؟ لا بعد التقي بيهم قيس، التقي بيهم. اخينا ابو مثل مساح. ابو ساتر ان شاء الله، ساتر مامون بساتر الله ساتر ابو جمال. هذا احنا صوره اليوم اريدكم صوره. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. شنو هذا؟ هنا الاخ ابو جمال تقدمه. شو يقول الداعش؟ تقدمه على المقموله قدام. شو يقول الداعش؟ شو يقول الداعش؟ شو يقول الداعش؟ انت شو يقول الداعش منا؟ قل لك اكو زلم واقفة. لا اكو زلم واقفة هنا؟ وين انت قاعد؟ لا شلون هاي مال شيب ابوي وهاي؟ لا هاي مال شيب ابوي. هذا احمد امر رئيس رئيس قائد قواتنا اليوم، قائد قواتنا احمد. يلا يلا ابو جمال، ابو جمال. امر سريتنا وقف. ابو جمال. نعم نعم. للزين نتعنى ونحد وحزامك يا ويس. ما ادري شو اعرف الان والله طرقاعه. اخوي ابو جمال. دنق ابوي. وين الشاق اريد نضحك. شلونك؟ كافي عمي، كافي عمي، بطلت انا. ها.